وو دولة ما يشاركوش في العمل ويطمعوا في نسبة ليهم واللي دونا في عز جوعنا ما بنعضش غير ايديهم وامتص شخصك عشان اكلك اضمن احنا نقط مش متشافة وبنتسابق على الافضل كنت لك كل حاجة لبست وش في وش وامشي عرفت كلك شيء يساعدك ومعرفتش ابقى نفسي مخير امشي سكة ان الدنيا مش قدنا والفقرة بقوا فقرة رغم كان طموحهم غنى نرجعها مرش واحنا فيها ملوك العرش والغريب مشاعري ماتت ونار غيرتي ما بتبردش الوحدة علمتني انامها بدري وما اسهرش ارادتي بانت تحت ضغط لو بموت ما تشوفش ضعف عقلي شطحنا طح سافر بكره لينا صباح باكر رغم شطارتي في كل جانب لسه شايف نفسي فاشل شكرا كابتي عمل كاتب وكتاباتي في عالم تالت وانا دماغي مش مقاسك مش هواعي عالم تافه متواضع غير متعالي عشان عارفها ما بتدومش انا واحد من اللي ضميرهم طول الليل ما ينيمهمش مستعجل عايز اجيب اخرها واحد ما يصبرش امتي في سوقي لامبورجيني وقت رخصي هبقى بورش على الهدى وعلى الخطى طريقي في تعبين نفسي افهم للموهبة عكس مؤهل التعليم رخصك بان في سوق كرامتك لو مليم ما بنشتريش دليل ظهور وجود معيد كان اصله انحناء للعميد بتتكب الدولار كلامكم رخيص جنيه متعوم عندي موهبة من الصغر مشحون ليركس ومتمون دول حرابي وبتتلون كتل فشل وبتتكون بتتكتب وبتتكون بتتقسم وبتتدون فهمهم انك غيرهم ماشي عكس خط سيرهم تترك للعباقرة جوه سين الحلهم بينهم اللي انت ميت فيهم مش هيبيعك حد غيرهم واللي انت واثق فيهم ما تشكش في حد غيرهم خارج النطاق عقلي واسع الافاق هكتب الليركس وابيعها لو بتاجر في الاثار ازاي ازرع شجرتي ويحرموني من الحصاد ولولا الرغبة في الحرام ما كان ظهر وجود شيطان قالك حفلة اتبسط اسمي على التيكت سجري كان بدون فلوس المهم غنى وبسط وما طلعتش بعد تعب عارف على الحلم بدري دي شركات هيجيلها يوم وتشحط لجل تمن اجري لو في فعل عيني تشوف وتحكم ولا قيل وقال ولا احترام للشعوب ولا تقديس للتراث الناس دي بتقدم لك جنة لجل ساعة المراد كل يوم بحترم اكلي لجل اخواتي في الصومال بيني وبين انا خطاء بس قاصد مش غصب بيني وبين ضميري خصام عشان فاقد الرد جوه حالة من الصمت عقلي خد الخبرة عاجز انا صاحب كل السفن بس فاقد البر وزن دماغي كبر تقل على جسمي ابتسمي وصلتينا النقطة اقولك فيها انتي مش انتي كانت حاجة وبقت شيء كاره اسمع نبرة صوته كانت حاجة ديها عمري وبقت شيء بتمنى موته